هاي لون بشره، ما في عندنا غير هيك. بس الدو الدو شو؟ خليكي شغلات حركة، مين تحرك دم سحر. شوه على البنت. خلاص بس. يو كيف يا جماعة الخير؟ تكونوا بخير. اليوم في عندنا فيديو بفكرة جديدة يا جماعة. اليوم الفيديو راح يكون اليوم مع نحن فريق، انا وانور ضد يارا وقمر، كل واحد عنده 5 سمايلات يعطيها للثاني لحتى ينزل خلال 30 ثانية، كل سمايل له 30 ثانية، وعنده حقية يستخدم ورقة وتلوين واحد بس. جاهزين؟ حتعرفوا عن الفيديو اكثر بس تشوفوه للاخر، فلهيك حطوا له like وكملوا للاخر، وخلينا نبلش الفيديو. كيفو يا جلادين؟ في البداية صلاة سيدنا محمد الله والدين، اشتركوا في القناة، واهم شيء تفعلوا زر الجرس، حطوا له like. طبعا يا جماعة درس الوان استديو جديد كيف، بس حطوا له like اذا عجبكم. راح نعطيهم مثلا سمايل محدد، ومثلا راح يحطوا لنا الورقة هون كذا، هون يلونوها، يحطوا لسان كذا، اي شيء، وراح تظبطوها خلال 30 ثانية، واكثر واحد بربح سمايلات بزبطها اكثر بربح، والحكم محمد قاوي. زي ما تتحكم. شوفيرك لمدة اسبوع. قاوي please. شوفيرك لمدة محمد اسبوع. قاوي. محمد قاوي كروزين. محمد قاوي بجيب لك كل يوم، كل يوم هي قهوة باردة. ايه. لا ما طيبة. انا كل يوم بجيب لك دخان. تمام. جيبي دخان، لا جيبي دخان. اعطيته كروزين. جيبي دخان. بجيب لك قداح، شو اسمه؟ 4 حلويات. جاء الدحاح عيد ميلاد. انتوا علي خلاص خلاص اعملوا لكم خلاص اعملوا لكم. يخسر. حجر ورق قص، يلا بلشي اول. اول سمايل راح يبعثوا انفر لكم، 1 2 ابعث له انفر. قوندار انفر. معكم 30 ثانية، لحظة عيرنا عيرنا 30 ثانية. خلاص انا بعدها بعدها بعدها. 1 2 ايه قلنا طول بالكم. لا مو هيك ثواني، مو هيك ثواني. تأخر شوي. 1 2 3 4 5 6 7. ايوه خلاص. هات من ايدك يا زلمة، كنا خلصنا والله. 20 ثانية تملك. يا عم ترسم علم اسرائيل كافرة. خماسية مو ثلاثية. انا ما راح اكمل هاي الفيديو. خماسية، هي خماسية. هاي خماسية صح. لا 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 اسرائيل حبيت اضرب وطنية. لك لا لا. لا لا. ايش ورقة ولا ايش بهي؟ ايش هاي؟ ايش بدك؟ خلص. طول بالك. خلاص خسرتي. لا والله خسرتي. الرسم 30 ثانية ولا مساواة السمايل؟ لا لا طول اكثر، يلا عدي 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 عدي. لا لا لا. لا مبلا والله. مبلا. لا لا. لا مبلا. لا لا. لا مبلا. طب تعال، طب سؤال، مو عم تقول لا مبلا وايه؟ اسوي معش انا؟ لا. اسوي معش لا. أنا؟ لا تعال شو بنسوي احلى؟ شو بنسوي احلى؟ بعدين اسوي انا واخذ نقطتين؟ لا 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 ليش لا خايفين؟ لا. فرجينا شو. ما ليش تاخذ جاي جاي عملي اخر مرة، جاي عملي اخر ما مرة. طب هذا مو خليه سؤال. يعمل نور، خليه يعمل نور. خليه يعملوا انا، خليه يعملوا انا. خلص هو نتيجة صفار لسه، يلا بلشوا. نتيجة صفار، يلا يلا اعطوني نعرفكم، يلا. يلا، أنا سمايل. خسروا اول سمايل يا جماعة، يلا دورنا. صاحبي رح نكافح انا وياك، هدول اشتغلوا عمل فردي. ماشي. رح نكافح انا وياك. سكلة. استنى اشوف ايش يعطونا الشغل. واكيد في اصفر، سمايلات كلها اصفر واحمر. تمام. اصفر واحمر، امسك انت انا اصفر انت الاحمر. فرجونا اياه. صار عندكم. ما بدي شو. ايه ايه. حط اصفر. شق الورقة. شقت الورقة، شقت. شق القلم يا الورقة. بالبداية يا جماعة لا تشتغلوا. شدك ما انت. هاي لون بشرة، ما في عندنا غير هيك. بس الدو الدو شو عم تساوي؟ خلاص هيك بس. ما عم يعمل شيء. اسكت. بلا ردة فعل. تمام okay. هاي هي صح؟ لا على فكرة لا. والله كوني من عادة محمد، يعني ما في عندنا لون لحمي. طيب يلا. لون لحمي كوني من عادة. شو طلعت انا؟ ها من عادة. في عيون تشبه. والله بتشبهوا نفس العيون. يلا دوركم. يعني نبلش. 1-0 صح؟ لا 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 لا. رتا ترارارارتا ترارارارتا ترارارارتا. عفوا نحن هون. بعتوا لحالكم. ما مسوي هيك فيديو. ايه صار لنا زمان تحدي. كثير مشتاق على سوي. شغلهم 30 ثانية. ورجيني. شغلهم 30 ثانية، يلا 1 لا لا. 2 بلا بلا. 3 4 5 يلا. أصبر، لا لا طلع يدك اضبط، طلع لا، اذا حطيتي هذا ما اشتغلي معه. طول بالك. هلا مبسوطة طلع هيك. يلا ابدأي ابدأي. خالص 30. لك لا كمل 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 لل 40 قلنا. مرينا تصل. يا شو قد السحاب، يا شو قد السحاب. خالص 40 40. عيب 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 عيب. بدون وقت بدون وقت، خلاص بدون وقت. خلص خلص الوقت، خلص الوقت، صار دقيقة، صار دقيقة، صار okay، دقيقة. وحدات. صار دقيقة. طب ليش؟ طب ما صاير فرجيني. رتب. والله والله ظابط، والله ظابط. واحد، يلا هات شوي. صاحبي جهز حالك، انت خذ الاحمر انا الاصفر. اسكت شوي. حرارتي مرتفعة هون. سيك شوي، حطه. انت احخلها هيك. هيك سيجارة. هاي سيجارة، هاي سيجارة، هي سيجار. ما في عندنا غير هيك، ما في عندنا حل يعني. وين الورق؟ وين الورق؟ ما طب هذا لا ما بيشبهه. ضميرك مو متقوي شو لك؟ يا عم ربك يعني رسمنا صح وكل شيء صح، كل هذا ما انتوا بس الفكرة انتوا ما فاهمين يعني اذا بتكونوا رسموا على الوش عادي يعني، عادي بتعرف ترسم على الوش. خلص كان بطالع خلص خسرت انت يا اخوي. يلا واحدة هات والله اعطيكم سمايل انا على طاسكم. يلا بعتنا لهم. ورجيها شوفوا. اعطيني وشك، اعطيني وشك. ارسم هي ما حيجي، ما حيجي، ما حيجي لون ابيض، ما حيمشي الحال. بلا الورق ارسموا على الوش احسن. بدك ما حيمشي الحال. ما بيمشي الحال. يلا يلا بروح الوقت، حملنا مصلحة. ليكي رسمتي على الوش اضبط انت. انت والله ايه طلع انت رسمتي على الوش يعني كم انت كون غمر غبي اذا رسمتي على الوش. شو عم ترسمي انت؟ والله غبية اذا ما رسمت على وجهي. مزبوط. ترسم هي. شو هاد شو هاد فهمي ها؟ كنت تحت وسام كتب آيات عذاب. لك مو هيك بنعمل هذا. ما بعرف. ايش كنا نعمل نحن؟ شو عم ترسمي ابيض على ابيض؟ صح؟ انت رح يعطينا. طب 10 ثواني، 10 ثواني. You have on. بدك انت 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 غمر. ايش حطها خدها ليش هيك؟ يلا. هذا طلعان من انفه. طلعان من انفه هي. ايش؟ لا شوي ما شفت شيء. جاء. معصب معصب. اسمك يا بلادي. شو بسوي؟ ما فهمت. هي اظن فوق الراس. فكرة لونها حمراء اللي ماسكها. طيب لونها. الراس ما بتلون يعني مستحيل. يلا صاحبي اشتغل عندك. هلا انت اللي زبط على وشك كمان. خذ راحتك. هذا هذا اللي شكلها هيك فوق. شو في عندنا؟ في لسه. خلص تعال خلصنا. خلصنا. لك في. لك هي ما تمشي. فرجيني. في. مو هيك. في هدول. طب 10 ثواني. هدول هيك طالعين من جنبه. Okay. Yes yes yes. بلا تشاو بلا تشاو بلا تشاو تشاو. 2 1. كف متفوق. اصلا عادي. ايه اصلا عادي. 2 1. جدا عادي كمان. ما في مشكلة. تملنا مع نتيجة 2 1. وتملنا هن سمايلين لهم، نحن تملنا 3 سمايلات. فهمتوا؟ يلا عندنا فرصة نربح وزيادة صاحبي. والعقاب عندها عقاب؟ طبعا. هدول ليش عم ايش عم تسووا؟ يلا ما عاد تبلش. طبعا هدول ايش عم تسووا هون؟ فيكم شيء؟ انا ما بقول انه في عقاب. ما عاد بلشوا بلشوا. يلا. ايه هذا مو صح. Okay ما لي علاقة. لا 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 ما لي علاقة. لا هذا معي، هذا معي فريق، هذا فريق. ما لي علاقة. والله العظيم. Okay بعتين عن ديبك. ما تقربوا علي. ما في ايش في؟ وشك راسك. لا خلص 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 خلص. شو؟ كثير حلوة كثير. طب تعال يلا بلشوا. بعتنا بدي اسوي شيء احمر. ورجيني. 1 2 3. مع الاسف خالص. طيب. خالص. ايش بقى؟ لا ورجيني اشوف، معلش اعطيهم فرصة شوي، اعطيهم. ما وين وين الاحرف وين الاحرف الاحرف؟ مبينة. تعالي صوت، تعالي شلون هي؟ الحكم. ايش ايش ما يعرف ثانية صح من ان شاء الله. اوه ان شاء الله. اوه اوه ايش هذا؟ شو نسوي؟ شو سنين؟ يلا طيب. ما عم يتلون، ما عم يتلون على فكرة. ما عم تلون، ما عم تلون، ما عم تلون. طب هاي شو نلونه؟ هذا كله ازرق ما بصير. وهذاك كله هذا كان خدود حمر، حولت له خدود. لا اصور، لا اصور. هلا ما حدا عيار، منا لا اشتغل على مهلك. ليش بعد يا غبي؟ يا لك يا يلا في وقت، في وقت. لك انور. موت. محمد رح 10 ثواني والله ما بيصير. رح 10 ثواني. انا حطيت هون. Okay. هو هو ولا ما هو؟ لا والله هو غشاش. لا والله لا. بطلت. لك عاش محمد علي عاش. بطلت انا. هو خلص ساعتها ربحانين، ساعتها ربحانين. هو. انت وجهك طويل ما بصير. انتوا ما فرجت ليش تعرفوا خسرتوا، ما فرجتوا تعطوا وجهكم اشتغلوا خيال. ما معي وجه، طب هذا ما له وجه ولا انا اعطوكم هذا الصعب. اخوان هذا بس خسرانين. هيك نفسه والله نفسه. خلاص ليك. لحظة هسه عندنا وقت. طب خلص عندنا وقت. خلاص خسران خسران تضحك. عندك وقت شو؟ خير. انتوا اللي بلشتوا اول. يا 2 1 تمام سمايل، اذا ما حزروا نحن ربحنا. تمام. يلا. هذا فرصتكم. لا. لا تفوتوا بالصعب، لا تفوتوا يلا بالصعب. يلا يلا يلا. يلا اخضر، يلا يلا. بلشنا بلشنا. يلا اخضر، يلا. مو هيك، لك مو هيك، غلطنا نفس لا تغلط. لك لا، هذا غلط، غلط هيك تعمل. خلص شو دخلك؟ خلص. لو بسرعة يعني. لحظة. بدي اشوف تعبير الوش اهم من الرسم. لحظة، لا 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 ما لحظة. في، ما في وشك، حط على وجهك صلوا على النبي، صلوا على النبي، اهم من الاشياء. لوني منيح، لوني منيح. اللهم صل على سيدنا محمد. اصبري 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 اصبري، لا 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 استني. 50، 51، 52، 53. طب ما هو ملون كله. 54. ضروري واحدة مية ما لونته. 57، 58. 59 خالص. صدق. حماد هذا عم يصير عنده اعتراض، كل واحد عم تسوي شيء لحاله. شو شو تسوي هاي؟ شو عم تسوي؟ انت لا شقته، لا شقته. طلع طلع. تعال ساعد. هذا من فريق، ها؟ طلع واحد على كل واحد. لا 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 لا. لا ما خلص يعني ربحنا. لا فرجيني اخر سمايل. 2-1 النتيجة. بدي اشوف اخر سمايل. طيب طلع والله واحد. اعطونا لسه ما شفنا، لحظة شوي. الشيطان. لا هدول موف، طب ليه نجيب لهم موف والله؟ انتوا عم تحطوا لنا ما شغلات في اللي جايبة. ما في موف، ما في موف. اعرف شيء الموف انا هو. ما في. لا لا ليش خليته؟ ازرق. هذا ازرق، هاي بلش ب 60 ثانية يخرب طحطح. خذ سوي قرون، سوي قرون بالورق، بالورق هذا يعني قصهم فرغهم. انا بساوي اعطيني ورقة، اعطيني ورقة ثانية، اعطيني ورقة ثانية. كبيرة تكون. يلا يلا حط لي، حط لي، والله ما بدي تلوين، قلنا ما في تلوين. حط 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 حط. لسه. حتى في تعديل، في تعديل تعدلوه. لحظة شوي، نظرتي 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 مشهورة. وقفت وقفت. ايه خلص حطينا، نحن خلصنا رسم. زبطت ولا لا؟ الموضوع انتم ما عم تقبلوا لنا، نحن بالالوان. انا اعترض، انا اعترض. محمد عم غش، هيك اسكت، هيك اسكت. محمد عم غش. اسكت، ولا كلمة ولا كلمة ولا كلمة ولا كلمة. صارت ولا لا؟ صارت. خلص هس ولا كلمة. هاي يا عم بضل صايع توصل شو الله يا. بس طيب يا جماعة مثل ما شفتوا خسروا هن، فهلا صار دور العقوبة، العقوبة هي ان ننقي السمايل اللي بدنا اياه ونرسم على وجههم رسم وليس هدول؟ هدول او لا لا مكياج، مكياج مكياج مكياج. هدول حرام حاطين حقهم. ونجيب مكياج. والله يا جماعة درسهم نفس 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 السمايل على حاطين الكلام. حقهم هديك حسبة هدول ونجيب مكياج. وراح نشوف ردة فعل. okay اذا وصل الفيديو 300,000 like رح نسوي لكم جزء ثاني بس بطريقة مختلفة وبفكرة جديدة، فجاهزين؟ ونجيب مكياج. وممكن تكون شو مكياج. كذابين اثنيناتهم شنطة. بعرف شنطتهم لك هالشيء. نرمين معك مكياج؟ لا نرمي ما معي جيبي مكياج. جيبي جيبي يسعد الدين. جيبي جيبي. طيب يا جماعة حاليا رح يختارنا محمد تواب سمايل ونحن نرسمه كل واحد سمايل هون سمايل هون. خلاص اختار يا سمايل. يا يا هذاك السمايل يا هذا يا. راحة نفسية. لحظة شوي، ايش السمايل بدك اياه؟ بعت لكم اياه على المجموعة. ايش انا راح نفسيا بلبسها بيض، كيف اذا شقيتها اذا شقيتها يا شو لا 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 انا لا. هي حقها 13 ليرة، امسيها شفناها بالمول كلها لو عرفت حقها. يلا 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 تعال نختار سمايلات. يلا اختاروا. اعمل لك البيت ابعد عن اسف اسف. لك ما طلع وجهي. يعني رايحة بالسيارة. خلاص توكل على الله، روح روح روح. انا اسف ما حكيت معك. امانة امانة هي ثابتة بربك يا انور، شوي شوي. ثابتة. ما عندك شيء قصاصي؟ امانة لا أنور. شكرا على المعلومة. تعال. طيب شيء نور هاد مو الوان ترى. اسود اسود. بس مسكرة. اسود. يلا خلينا نخلص. واقفة عم برسم شوارب الكون. تجرح. ايش عم بجرح؟ مش السكينة هي؟ خيط هلا يا أمة بسرعة. ما عم بدها، ما بيشرب عم فورا. ترجعني انوار. تعطينا شيء نجرب انا اخذ حس شوي. هيك شفت ما بدها. okay okay عم بس بالراس هذا. فرشت فرشت. لك لا ما بالخط، ما لا لا الخط. بس هيك. يلا اعملي ايوه. سوق شوي انت. خليكي شغلت حالك 100 حركة، بدي امسح وارجع عيد. فرجونا سمايل، صورة صورة. يلا اعطيني اخي بدي العب. شوه على البنت. خلاص بس. يلا وافي روحي. انا دابا بروح بالهيئة. ها؟ هاي كانت نهاية الفيديو، اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو، كان فيديو خفيف نظيف ولطيف. كثير نظيف. كان معكم كثير نظيف. كان معكم الوردي فريد نور مار سامي جلبي. بيس.